السلطات الأمنية في ولاية البليدة، حفيظ الرحايا حرق البازار تاعو هو وهذا. ميزو، انا عندي ثقة فيك حبيبي، ياك فاهم؟ مانيش حاب يجرى عليا يبعثني على l'incendie، يقول لهم باللي هذا اللي حرقني البازار، كي يعرف باللي، فهمتني؟ انا على بالي باللي عندي انت ما شغل مصدر موثوق واني معك ظلمه. وعلاك معايا ظلمة؟ انا واش دخلني؟ وانت علاش راك خايف يبحثك على l'incendie كيما كش دايرها انت وهو؟ اهدر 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 يا وليد ال bordel، اهدر اهدر. ها هاي القضية، السلطات الأمنية تجيبوا هذا يقرر لكم، يعطي لكم كاع les détails. اسمعوه، اللي ماشي خايف عمره ما يقول جر عليا وني خايف وما تشبدنيش يا هشام. هو دايرها، خاف جالية وحده. هدر هدر. ميزو، انا عندي ثقة فيك حبيبي، ياك فاهم؟ مانيش حاب يجرى عليا يبعثني على l'incendie، يقول لهم باللي هذا اللي حرقني البازار، كي يعرف باللي، فهمتني؟ انا واش حرق لك البازار انت؟ ما فهمتش. راني بعثت له شميسو، قلت له بعث لي واحد اللي يبان فيه. انا كان يسجل فيه، كان ها هو يهضر في التليفون. السلطات الأمنية، اللي حرق البازار هو حافظ الرحايا. راكم تشوفوا فيه، هذا جيبوه، هذا وش اسمه؟ اصبرت، خليني من اسمه، تيليشارجيت غير تصويرتو. ها هاي la voix تاعو كلش، ولا نجيبو اسمه؟ استناو تشوف دقيقة، ما تروحوش. هاني عاود جيت، اسمه محمد حدودي، محمد حدودي، ها هو اللي حرق البازار مع حفيظ الرحايا، ولاعبينها متضاربين، لاعبينها مكروشين وماشي متفاهمين، هو وواحد اخر ومول الحانوت تاع الفتيات complice. انا الضربة الاولى كان على بالي فيها واحد الثلاثة، هاو ظهر فيها واحد الربعه ولا خمسة عباد هنا متآمرين باش يحرقوا البازار. القضية هذه خلاص هكا، الله اعلم. باش نبين لكم باللي انا ما كنتش نلعب، العباد اللي كنتو تكومونتو لي ويا هشام شاك دير ومكش منها وانت واش دخلك، ها او ظهر الحق، قضية c'est bon. باش نبين لكم باللي انا كي نحب نجيب عفسه نجيبها، ما نقصرش وما نلعبش وما نلفقش التهم لولاد الناس ولا لبنات الناس. مانيش مريض كي نقول لكم حاجة فيها. السلطات الامنية عندنا ثقة فيكم. نعاودو نسمعوا ال vocal تاع هذا المدعو محمد. ها ماكش داير تاع لا تخاف، على تقول لي هشام بالك تجبدني ويبعثني على l'incendie. ميزو، انا عندي ثقة فيك حبيبي، ياك فاهم؟ مانيش حاب يجرى عليا يبعثني على l'incendie، يقول لهم باللي هذا اللي حرقني البازار، كي يعرف باللي même يقول لهم زعما حفيظ انت اللي حرقت البازار وانت ماكش حارقو وما كاش دليل. الدولة ماهيش مهبولة تديك هكا، لا لا تحرقتو complice معاه ولاعبينها متضاربين. هيا السلام عليكم، القضية هذه تسكرت، الحلقة الأخيرة هذه، سلام صح.